لك الحين. لا بس لا ترتب شيء خليني لا تأكدت من الساعة رتب على كيف إن شاء الله تزعجني إن شاء الله. إيه كفو حي الله شيك تنك شايف خير يوم ألامك أحمد جاي شوف علامك منتهين. لا بس بريح شوي خالي. ايه حلاوك خالي ايش دعوة كني كنت مستانس اني بقعد عندك. يا عمي انا تدري انا مشكلة انا ما اعرف انام واحد يقعد يشاخر عندي. لا تطمن خالي ما ينام. ايه كفو وانا بيني وبينك وانا خالك انا لو اني اعرف انام واخذ راحتي واخاف لكن نومي خفيف اقل شغله اكحص. لا ولا يهمك. اقول خالي ما عندك قلم ورقه شو تشاخر؟ لا ليش؟ لا بس بغيت انا اسمه يكتب لنا مكتوب. ايه حاضر لا تستاهل تستاهل الوالده. ضرب بعد الله ما شاء الله انت حبيبي حاضر تحت امرك. واحد طيب ايه جاي كم صفحة؟ لا خالي لا خاف ما انا خلصه مشيني ايه بكتب شوي بس شوي مشكور خالي ما تقصر. يلا سلامتك خالي ما تشوف شيء. الله يسلمك الشام. شيخ بسم الله عليك خالي ما حد بسم الله عليك حبيبي